السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيف حالك يا ابو يمن؟ الحمد لله كويس. كويس؟ في تمر؟ هنا ايش من وين وين؟ خلاص او في سكري. سكري فيه؟ سكري هنا، ايوه. هذا؟ هذا خلاص بس 100 100. والله؟ ان شاء الله. يعني كويس ها؟ ان شاء الله، تفضل. كم فلوس؟ والثاني؟ لا خلاص بس 40. اخر. ايوه. ما في discount ولا شيء. في discount، ما في مشكلة. تفضل حبيبي. ايش هذا؟ هذا فلوس. هذا فلوس؟ ايه. تمام، ايش من فلوس؟ هذا فلوس. إيش ما في من فلوس؟ يا اخي، ما انت يمني ولا مصري؟ يمني. ما في يمني. يمني والله. والله ما في يمني، هذا انت يمني. ها؟ انت عارف هذا فلوس، هذا فلوس هذا. انا في صديق واحد. اول مرة انا اشوف هذا. يا اخي، هذا انا في صديق واحد يمني. ها؟ هو رو سفر. وين؟ ها؟ معلوم؟ وين سبا؟ سفر رو. يمني؟ رو يمن صعدة، معلوم؟ ايوه. رو هناك، هو جيب هدية، هذا هو يقول في يمن هناك في صعدة هذا في هدية كويس، هذا فلوس، اي شيء يبغى انت اتي هذا وشيء ما في مشكلة. هو يقول انت يمني، انا ليش ما معلوم انا يمني. انا ليش ما في رو محل هل ثاني؟ يولي هذا نفرات كله صعدة. يا اخي. هذا كله مخ ماضي. يا هو يقول هذا نفر كله كويس. ايوه. ايه. معلوم. هو في صديق كان انا معلوم، هو 100 100. كيف كلام انت؟ هذه ما شوف، هذا هو يقول يمني نفر كله معلوم، هذا انا ليش ما في له محل ثاني؟ إيه. ها؟ عشان هو ما في معلوم هذا فلوس. ايه. صح؟ صح. بس انت يمني ليش أنا انا يجي؟ عشان انت معلوم. اول مرة اشوف مخ كويس 100 100. خلاص فك. ايش هذا؟ فك. حقي انا. فك هذا، كسر راس يا حيوان، هذا كلام هو فلوس. خلاص ما في. يبغى كسر راس. خلاص شيل، بس ثاني مرة ما يجي. ليش ما يجي؟ هذا فلوس حيوان، انا في كثير موجود واتي هديه، هو يقول اي شيء يبغى بس هناك وشيء خلاص. انقلع. حيوان.